قصيدتي بعنوان غاليتي، أقول فيها: إن الرجال رجال القول والعمل، الآن تحنث في اليمين الأول. أنسيت قولك لي أقبل بني هنا، إني بمثلك قل أن أتعرقلي. إني أراك سديد القصد والهدف، ذا همة وظهورها أمر جلي. رجل وسيم أخضر العين ملتحن، للمال يبذل لا يضن ويبخلي. اذهب بني لجيش مصر، فإنه خير الجيوش، حماه الله من زللي. فشكرته شكرا جزيلا وافيا، وأخذت منه العهد غير مماطل. مر الزمان علي غير مؤجل، لكنني بالجيش أحمل مقتلي. أحمي بلادي كالأسود من العدا، والموت لا أخشى هنا فلتقبلي. قف، لا تحسبني جامدا متبلدا، فالصدغ يغلي مثل غلي المرجل. أو أنني بسؤالها عن حالها يوما غفلت عن السؤال الواصل. أو تعلمن بأنني في غربتي كانت معي فكأنني في محفلي. أو تدركن بأن قلبي أربع، وبأنه أضحى عليلا يمتلي. هي فرحتي، هي مهجتي، هي كالنسيم الدافئ المتسلل. هي كالدواء إلى الجروح مطيب، وإلى السقام بدون طعم الحنظل. مضت الشهور بسرعة في خدمة الوطن الحبيب، وعدت غير مقاتل. وطفقت في عملي يجول بخاطري، وقت اللقاء مع الحبيب الأجمل. وشرعت في بنيان بيت زواجنا، أصل النهار بطول ليل أكحلي. لكن ربك إن أراد فإنما بكن يكن، وذا خضوع يبتلي. حتى يميز صبورا عن سواه فلا يحزن صبور حين ضرب المعول. أمي تناديني بصوت مفزع: أدرك أباك بسرعة وتعجلي. عملية فورا بأمر طبيبه، ذهبت بكل الملك خار تحملي. فإذا الشدائد أقبلت برياحها، والمال أنفق، ذا أبي فلتمهلي. أغلقت بابك في الوجوه ولمتني، أني أنا المجنون لا أتعقلي. جرعتني كأس المرارة حنظلا، فكأن روحي الآن في ذا المحمل. في البال هم دائم لا ينجلي، والعقل شتى عن الطريق الأمثل. نبضات قلبي أسرعت فكأنها كالموج يضرب في شطوء الساحل. أدركت كم أني أهيم بحبها، أصبحت أخشى كل نوم أليلي. في ظل هذا كله إذ فجأة بحبيبتي: إني أريدك كل مال راحلي. والبيت إيجار حبيبي لا تخف، والسكن قلبي ذاك أفضل منزلي. دمعت عيوني من أثير حديثها، فهرعت أعدو عدو شخص مقبلي. أبتاه استيقظ وأيقظ إخوتي، فاليوم عرسي بالحبيب المذهلي. أماه أرجوك أعدي بذلتي، عماه إني قادم فتمهلي. وسلامتكم.